السلام عليكم جميعا، الله يعطيكم العافية. اليوم بدي نحل كم سؤال chapter 10. First problem 1025 determine the moment of inertia of the composite area about the x-axis. أعطيك this composite area عندك اللي هو rectangle, triangle، في عنا hole in the middle على شكل circle. بدنا نحسب moment of inertia about the x-axis. إذا تتذكر هون راح نستخدم ال parallel axis theorem اللي هو moment of inertia about الأكسس اللي هو passing through center plus ال A في D squared for each area. فحنقسمهم ل triangle والrectangle والcircle اللي هي الهول like this. So هاي الاريا الأولى triangle. تذكر انه للتريانجل السنتر تبعه بعيد عن البيس اللي هو ثلث الهايت. بالنسبة للريكتانجل in the middle so إذا هاي 200 ملم راح يكون 100 ملم. والسيركل طبعا راح يكون بالسنتر اللي هي بعيدة 100 ملم عن اكس اكسس. طبعا تتذكر انه راح يكون في عندك هون minus sign للاريا او للمومنت في الاريا for the whole. So again هنطبق ال parallel axis theorem lie about x prime اللي هو passing through centroid plus a في d dy اللي هو البعد بالواي عن ال x axis squared for each of the areas. The first one the triangle ال x prime اللي هي 1 over 36 times ال base times ال height cube. طبعا هذا الحكي موجود عندنا في آخر الكتاب، في عنا table y about x 1 over 36 times b times h cubed. So this is for triangle plus الاريا اللي هي 1/2 في البيس في ال h 1 times 300 times 200 times d squared اللي هي 200 over 3 تربيع. هاي for the first one for the first area plus for the rectangle اللي هي 1 over 12 this one 1 over 12 في ال b في ال base في ال h cubed عشان تحسب المومنت about this axis اللي هو passing through centroid. So 1 over 12 ph cubed البيس تبعتي 300 ملم times h اللي هي 200 ملم squared plus الاريا اللي هي 300 في 200 في d squared بعد الاكسس تبع السنتر عن الاكسس اللي تحسب عنه المومنت في الانرشيا اللي هو الاكس اكسس اللي هو 100 ملم تربيع بلس طبعا هون حيحط اللي هو الماينس ساين للسيركل اللي هي المومنت في الانرشيا للسيركل او السنترويد تبعها اللي هي باي على 4 times the radius to the power 4. برضه هذا الحكي موجود عندنا بالتابل 1 over 4 times باي times r to the power 4 بلس الاريا تبعتها اللي هي برضه حتكون نيجاتيف minus باي r squared في الدي سكويرد اللي هو 100 ملم. حسب مقدار قيمة ال I about ال x axis. طبعا اليونت بالمليمتر to the power 4 إذا بدنا إياها بالمتر to the power 4 نحول كل إشي لمتر أو بالنهاية بتحول لمتر whatever you works fine with you. نفس هذا السؤال بدنا نحله بس نحسب المومنت of inertia about ال y axis. Question 26 determine the moment of inertia of the composite area about the y axis. فبالتالي هون again حنستخدم parallel axis theorem بس حتصير تاخد البعد للسنترويد عن ال y axis. So this one مثلا على سبيل المثال السيركل ال A في d squared ال d حتصير اللي هي 300 plus ال 150 اللي هي 450. rectangle the same thing. راح صفي عندك مثلا الريكتانجل المومنت في الانرشيا لإله about this axis اللي هو ال y prime 1 over 12 ph cube صار حصير عندك this b وهي h. هنجي على التفاصيل كلها. again the same thing عندك التريانجل هاي السنترويد تبعه اللي هو بعيد
200 مليمتر اللي هي ثلثين من التب. عندك this C2 اللي هو بعيد برضه الأكسس سنترويد له عن الواي اللي هو 450 مليمتر 300 بلس 150. same thing بالنسبة للسيركل اللي هي 450 مليمتر again هون حتكون نيجاتيف. so ال I about y prime 1 over 36 في البيس times h cubed. صفت عندك هاي البيس تبعتك هاي ال h cubed هذا الحكي ب h cubed. صف عندك هذا ال h هذا ال elevation تبعك الهايت اللي هو 300. so 1 over 200 البيس 1 over 36 times 200 times h cubed بلس الاريا في d squared. الاريا طبعا نص القاعدة الارتفاع 100 1 half times 200 times 300 times d squared. طبعا الاريا في d squared اللي هو 200 مليمتر سكوير بلس بالنسبة للريكتانجل 1 over 12 زي ما حكينا البيس. صفت هاي البيس times h cubed لأن كنت بلشت أتعامل مع another axis اللي هو الواي. هاي البيس بالنسبة له وهاي الاتش بالنسبة له. so 1 over 12 ب 300 سكوير cubed وكانت 100 1 over 12 في البيس اللي 300 في 200 cubed. هناك انعكسوا البيس والاتش بلس الاريا 200 times 300 في d squared again اللي هو بعد الواي axis عن الواي برايم اللي هو passing through centroid اللي هو 450 مليمتر minus same thing بالنسبة للسيركل pi over 4 times r over 4 minus الاريا by r squared في d squared اللي هو 450. طلع معنا ال I about y 10 to 0.3 10 to the power 9 برضه مليمتر to the power 4 طبعا زي ما اتفقنا. Third question, we need to determine the radius of gyration for the column's cross-sectional area. radius of gyration نتذكر سوري حكينا عنه اللي هو عبارة عن إذا كان عندك ال I about x خاصة في ال irregular materials كنا نستخدمه عبارة عن ال radius of gyration square times ال area. عشان تحسب ال radius of gyration بدك تحسب قديش قيمة ال I about x تقسم على ال area under the square root تحسب قديش قيمة ال radius of gyration. فجينا نحسب قديش قيمة ال moment of inertia for the whole cross sectional area about ال x axis. طبعا فوق عنا هذا أول area اللي هو هذا rectangle في عندي this one و this one هذول اثنين symmetric. لو ضربت الاثنين أول جزء اللي هو passing through ال x يعني المومنت في الإنرشيا تبعتي اللي هي 1 over 12 times البيس اللي هي عبارة عن 280 so 480 times h cubed اللي هي 40 و40 80 cube plus for this one حيكون ال I about ال x axis plus ال a في d squared. فال I about ال x axis 8 over 12 في البيس 80 في ال h cubed اللي هو 200 في زائد الاريا اللي هي 80 في 200 في ال d squared اللي هو بعد السنترويد تبعه اللي هو بعد 100 من هون plus اللي هي 40 so 140 squared. طبعا this one the same as this one عشان يضرب بالاثنين. طبعا ال I about x 175 10 to the power 9 والاريا عنا التوتال اللي هو 80 times 480 plus 2 times 80 في 200 واحد من هون عند واحد من هون عشان يضرب اثنين. اجمعهم كلياتهم بيطلع معك الاريا التوتال. اقسم this one over this one under the square root بيطلع معك قديش قيمة ال radius of gyration. دايم كل اليونتس مليمتر so this is مليمتر. هدول ال 3 problems حبيت نحلهم مع سوا. chapter 10 النوتس already uploaded على e-learning. I will upload هدول 3 questions مع recorded file برضو مع ال geometric properties لبعض الشيبس هنزلكم إياها إن شاء الله تعالى. good luck والله يعطيكم العافية.